الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتعرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. اللهم أنت الواحد بلا شريك والملك بلا تمليك. لا تضاد في حكمك ولا تنازع في ملكك. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وأن توزعني من شكر نعمك ما تبلغ بي غاية رضاك. وأن تعينني على طاعتك ولزوم عبادتك واستحقاق مثوبتك بلطف عنايتك. وترحمني بصدي عن معاصيك ما أحييتني وتوفقني لما ينفعني ما أبغيتني. وأن تشرح بكتابك صدري وتحط بتلاوتي وزري وتمنحني السلامة في ديني ونفسي ولا توهش بي أهل أنسي وتتم إحسانك فيما بقي من عمري كما أحسنت فيما مضى من. يا أرحم الراحمين. الله أكبر.